واش الدراري، معكم خوكم سموز ورجعت لكم بواحد الفيديو جديد وفيديو راه نكمل هذا الدراري. المهم ما تنساوش بديك like، subscribe وفعلوا زر الجرس باش توصلكم كل جديد. المهم الدراري، هذا اول ظهور ليا في القناة الدراري، غنبان معكم. المهم الدراري، نتمنى الدراري نواصلوا في هاد الدراري. شريت واحد ال PC gamer الدراري باش نبقى نصور لكم، هو يبان لكم الدراري في الشاشه. ومبروك عليكم. اليوم جبت لكم واحد الطريقة الدراري كيفاش دير شي رقصات انت ما عندكش وكيبانو عند بنادم، ولا ترقص اي واحد في ال squad. مثلا ماكش واحد في ال squad تبقى ترقصو حتى هو. المهم الدراري، ما تنساوش تصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم الدراري، وعليه افضل الصلاة والسلام. وندوزو الدراري نوريكم الطريقة ولا نطول لكم في المقدمة الدراري. المهم اول حاجة غتمشي غتخرج واحد التطبيق الدراري سميتو FFMOT الدراري، غتلقاوه في اول تعليق، الرابط ديالو مثبت في اول تعليق الدراري. المهم ادخل للتطبيق بحال هكا، تسناو الدراري التطبيق الدراري. ما تنساوش ديروا لنا الدراري بالروج like و subscribe الدراري باش نلحقوا الدراري جوج K في اقرب وقت الدراري. المهم نديرو OK بحال هكا، كيقول لك بحال هكا واش انت ما غطلعش لك بحال هكا، طلع لك واحد اللعيبة غتوريك على هذيك India، غدير Middle East زعما الشرق الاوسط، وغدير connect يدخلوك، كتطلع معاك هاد الواجهة بحال هكا. باش تطلع معاك الواجهة بحال هكا غتجي انت عندك النوافذ المنبثقه، الا ما عندكش قول الدراري الحل. المهم اللي ما عندوش النوافذ المنبثقه الدراري راه غتشارجي من Play Store، كتدخل كتكتب النوافذ المنبثقه كيطلع لك واحد التطبيق كتشارجي. المهم غتجي غيدخلوك بحال هكا، انتم كما كتشوفوا الدراري غنجي غندخل بحال هكا، غنجي غندير بحال هكا الدراري، غنهز team code. كما كتشوفوا الدراري هادشي راه ما عليه لا بال لا حتى حاجة الدراري، ومخدمو في compte الدراري، مخدمو في سميتو الدراري entrer team code. باش كتقيد team code بحال هكا في هادي اللي الوسط، كتجي هادي اللي الوسط كتقيد فيها team code، كتكون مكتوبة entrer team code، وغتجي غتهز ال ID ديالك غتنسخو بحال هكا، غتجي ال ID ديال هذاك اللي بغيتي يرقص، واخا يكون معاك شي شريك في ال squad بغيتي ترقص ولا شي حاجة، ولا كتبغي تدخل مع شي وحدين وكتبقى تبغي ترقص بحال هكا الدراري، كتجي كتهز ال ID ديال هذاك اللي بغيتي تشطحو، وكتجي كدير ال ID بحال هكا، كدير OK صافي، وكتهبط بحال هكا كتخرج. بلاتي الدراري ندخل ال ID ما دخلوش، ها هو دار ال ID صافي بحال هكا الدراري. فاش كدير بحال هكا الدراري كدير connect bot. المهم الدراري نتسناو ال bot تكونيكت الدراري، ها هو الدراري اونلاين، يعني الدراري راه ال bot خدام. دير join to group يدخل معايا الدراري واحد ال bot. اشنو هو الدراري دابا داك ال bot نبدا ندير رقصات الدراري كما كتشوفوا الدراري، عندهم الرقصات الدراري خدامين، خاص تكون الرقصات مشارجيه كتبان عندك. نتوما الدراري نديرو تاع الاكا، انا نطلق الدراري العالمي باش يدخل معايا بنادم. يا الدراري ما يمكنش لي سميتو ندخل معايا الدراري شي واحد من هادو الدراري اللي على واسع بغا يدخل. المهم الدراري عندي شوية lag الدراري. المهم غندخل معايا الدراري هذا، غنبقى ندير له الدراري رقصات نشوف شنو غيقول، لعل وعسى يكون كيبان عنده. كريم كريزي الدراري ندير له تراكسيون. ندير له الدراري رقصات باقي ما نزلوش في ال serveur. كما كتشوفوا الدراري قال لكم دخل bot كيعطيك الرقصات الدراري. المهم هذا الدراري شي واحد يكون ما فهمتي ما عارفش الدراري، راه شي واحد بقى تشطح اي واحد بغيتي الدراري كدير له اي رقصه بغيتي تقيدها ال ID ديالو كتحطوه هنا الدراري. مثلا بغيت تشطح انت وال squad كاملة، كتجي كتحط ال ID تاع ال squad كاملة هنايا، هما الدراري عندك حتى 6 فين دير ال ID يات. وهادشي اللي كان الدراري في هذا الفيديو، نتمنى يكون له الاعجاب ديالكم الدراري، وما تنساوناش الدراري بديك subscribe بالرجوله الدراري باش نوصلوا 2K في اقرب وقت. وتهلاو الدراري، هادشي اللي كان في هذا الفيديو.